جاهز؟ لا. لا. اه. انت عارف يعني ايه برجوازيه؟ لا. يا ابني رد عليا. طب قول لي اي حاجه، خمن. هو مش عارف. لا خمن. اغش من جيبه. خششه يا كيرو. مش عارف يعني ايه برجوازيه؟ مش عارف. اللي طب بعده. طب هقول لك على حاجه، انت تتمنى ان انت تبقى برجوازي؟ لا. ليه؟ مش عارف. عشان ما اعرفش معناها. مش عارف معناها؟ يعني لو عرفت معناها هتتمنى ان انت تبقى برجوازي؟ لو حلوه اتمنى. لو وحشه مش هتمناها. اه. بس عايزه اقول لك على حاجه، انت برجوازي اصلا. يعني ايه؟ يعني ايه انت خمن. معناها ايه؟ انا قلت لك انت برجوازي، تفتكر حاجه فيك يبقى انت، يبقى البرجوازيه يعني ايه؟ لا حاجة انت فيها. شخص حلو. شخص حلو. يا سلام، احنا كلنا حلوين لان كلنا برجوازيين. بجد؟ اه والله. يعني ايه بقى معناها؟ اقول لك معناها. اه. استناني الحلقه الجايه واقول لك. بجد؟